درت انا هاد les observations على même على هاد ال meuble اللي راكم دايرينه. قال لي ودي ديروا لنا حاجة de qualité. قلت لي قلت لكم شوفوا قسنطينه. وبدلنا on a changé. عنابه ولا وهران، رانا قاعدين في درك انا جاي je viens de عنابه، la qualité اللي دايرينها qualité واحدة اخرى خير بزاف ب le style اللي راه صاري ailleurs. درك حنا كتب عندنا فرصة، الدولة on est en train d'investir، on est en train de payer، on achète la qualité. مش انا نزيد نخلص ويجيبوا لي la camelote في ستاد في une ville comme Constantine، c'est la capitale تاع الشرق الشيخ ماهيش. On a changé monsieur le ministre، كان زيو. قاعدين ندوروا في ال bas de gamme. Les travaux sont mal faits. يعني قلت لك البارح شفناهم سبحان الله partout partout des réserves. العشية نشوفك انت وال bureau d'études، ورا ال bureau d'études اللي تبع. عمران. لا شوف les réserves يزيدوا، هذو c'est des instances internationales. حنا انت راك وليد قسمتينا. La qualité، la qualité. انت راك وليد قسمتينا، راك موجود لهنا، c'est une occasion mais ليكم انتوما انكم يخرج الستاد هذا باحسن حاجة، c'est des références ليك l'entreprise تاعك. درك qualité de la maison neuve قلت لك. وحاجه واحدة اخرى، كي تقول لي يزيدوا لك، يزيدوا لك على روحك يا اخي. l'aspect contractuel موجود، اللي تحتاج اللي تنزاد راك تخلص عليها. خدموا لنا qualité. الخدمة la qualité. رانا في 2023. البيتون سايح فوق la dalle de sol البارح، البيتون يعجبها فوق la dalle de sol. شوف les éléments تاعك، il faut suivre. العشية نشوفك. هو تزيين المدينه، l'embellissement de la ville، التنظيف، اعطاء صوره يعني ايجابية، صوره ناصعه عن مدينة قسنطينه. ايضا يبقى دور اخر للجمهور القسنطيني ايضا باش ينخرط في العملية يعني تحضير الاجواء الجيدة والاجواء الحسنة.